الشباب طلعوا كلهم ولا لسه؟ هلا ما صدقنا يقولوا المعبر فتح، رجعنا بدنا نرجع معاهم، يعني نستشهد معهم، نضلنا ان شاء الله بخير معهم. ما بنفعش الكل بيقول ليش انتم بدكم تروحوا، خليكم هون لانه في هناك حرب، خليكم هون بامان. بنقول لا، بدنا نروح مع اولادنا وبناتنا واهالينا، بنستشهد مع بعض ان شاء الله، او ان شاء الله الهدنه بتطول ونضلنا بسلام والحمد لله. احنا لنا فتره في العريش، وامبارح نزلت الداخليه انه في فتحه معبر، واحنا مروحين عشان نشوف اهالينا ونشوف شهدائنا اللي استشهدوا، وجوز اختي وجوز خالتي، وان شاء الله ربنا يفك علينا وما يطولها من شده. انا هروح عند اهلي واعيش خوفهم واعيش حياتهم واعيش كل حاجه معهم. مش هرجع مصر تاني الا لما تهدى الحرب خالص، ونيجي هنا زيارات على اخواننا في مصر وحبايبنا. والله عشنا يعني ايام صعبه على اهالينا واولادنا، وايش بدي احكي لك؟ والله عارفين بس فيش امكانيه، لازم نعيش في غزه تاني، لو بنموت بدنا نضل. نحيا فلسطين حتى الممات.